بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة بعنوان الصين دخلت حرب إيران ضد أمريكا من الباطن. والآن الصين تورد كميات هائلة من الصواريخ والمعلومات والأسلحة للجيش الإيراني ليقوم بتحطيم المعدات وقصف القواعد العسكرية الأمريكية في دول الخليج. فالصين الآن حضراتكم عندها قرار بطرد القوات الأمريكية من دول الخليج، وتطبق هذا بكل وقاحة وعلنا، وكأنها تقول لترامب الرئيس الأمريكي ولأمريكا: سنقطع قدمكم من الخليج. الخليج أرض ملك الصين، والبترول في الخليج والغاز ملك الصين، ونحن الآن نخوض حرب بالوكالة، نحن كصين يعني، كما الصين حاربت أمريكا في كوريا الشمالية وسمحت تحت مسمى اللجان التطوعية واللجان الشعبية، وأرسلت أكثر من 1,000,000 جندي صيني تحت مسمى متطوعين صينيين في كوريا الشمالية، وتم طرد أمريكا من كوريا الشمالية. ثم الحرب اللي خاضتها الصين ضد أمريكا في فيتنام تحت اسم المقاومة الفيتنامية، وسلحت المقاومة الفيتنامية بالأسلحة ومضادات الطيران والقنابل والصواريخ. الآن الصين تفعل حرفيا هذا، حرفيا. الصين حضراتكم لما نشاهد صور للأقمار الصناعية الصينية، الصين تنشر عبر أقمارها صور للطائرات الأمريكية، أماكن تواجدها، القوات الأمريكية، أماكن تواجدها. في اليوم التالي نجد أن إيران قصفت هذه الأماكن وقصفت المعدات والمنشآت الأمريكية في السعودية وفي هذه الدول، بناء على المعلومات اللي الصين تقول للعالم: أنا قدمت هذه المعلومات لإيران. بل الآخر حضراتكم أن الصين قدمت أسلحة وصواريخ ومعدات توجيه دقيقة ودفاعات جوية لإيران. إذا نظرنا حضراتكم في حرب 12 يوما الأولى، الحرب القصف بين أمريكا وإيران العام الماضي، هنجد أن إيران لم تستطع إسقاط أي طائرات إسرائيلية، طائرات التجسس الإسرائيلية اللي هي هيرمس، سوى تقريبا 3 طائرات فقط أو ربما طائرة. لكن في هذه الحرب أي طائرات هيرمس، أي طائرات إلكترونية تجسس إسرائيلية أو أمريكية غير مأهولة إلكترونية، إيران بتسقطها بدفاعات جوية متطورة. من أين خلال الأشهر الستة الماضية حصلت إيران على هذه الأسلحة والمضادات والدفاعات الجوية؟ حصلت عليها من الصين. الآن الصين لا تزود إيران بمضادات لإسقاط الطائرات المأهولة الأمريكية، لأن هذا ممكن يسبب أزمة. لكن الآن المسألة جد خطيرة. بل الأكثر أنه خرج رئيس كوريا الشمالية وقال: احنا مستعدين، نحن كوريا الشمالية. كوريا الشمالية من؟ هي أرض صينية. كوريا الشمالية مجرد مقاطعة صينية، لا أكثر ولا أقل. فهو الولد ده اللي هو زعيم كوريا الشمالية كيم بونج هونج هونج مونج ده، اللي مش عارف هو قاعد فين، الولد ده جاله بيان من الصين: اخرج تقول هذا. فقرأ التصريح المكتوب أمامه، يعني وكأنه يقول إن الصين تقول لكم إن في خط أحمر صيني، إن الصين عندها خط أحمر بإسقاط النظام الإيراني ممنوع، وإن الصين سترسل لإيران أسلحة دمار شامل وأسلحة متطورة أكثر لإنقاذ النظام في إيران. فالمسألة الآن لم تعد حرب بين الصين، بين إيران وإسرائيل، بل حرب بين الصين وأمريكا. وهل تكون دول الخليج مستعمرة أمريكية أم مستعمرة صينية؟ هل تكون شعوب الخليج مثل المسلمين الإيغور والمسلمات الإيغورات اللي العسكر الصيني بيركبهم في بيوتهم ولا لا؟ هذه هي المسألة حاليا حضراتكم. لأن الناس اللي بيقول لك أنت تقفوا مع إيران ولا تقفوا مع أمريكا وإسرائيل، هذه حرب الفرس والروم، بل هذه حرب الروم مع القرامطة، والقرامطة أسوأ من الفرس. هل أنت تقف مع الصين وروسيا أم تقف مع أمريكا؟ واحنا ما طلبنا اللوبي الباطني، أحفاد القرامطة، أحفاد ميمون القداح، أحفاد القرامطة اللي قاعدين يطلعوا على المنابر يقولوا اقفوا مع إيران. نقف مع مين؟ هي فين إيران؟ إيران مختطفة من حزب الملالي، والشعب الإيراني أسير. تعالوا حضراتكم نريكم الأسلحة التي قدمتها الصين خلال 6 أشهر لإيران. الصين خلال الأشهر الماضية قدمت صواريخ دفاع جوي متقدمة لإيران. مثلا دفاع جوي صيني اسمه HQ-9، تكنولوجيا طائرات مسيرة، مكونات صواريخ ووقود صلب يستخدم في الصواريخ البالستية، يعني الصواريخ البالستية اللي بتقوم بإيران بإطلاقها، الوقود الصلب والمواتير وكذا، كل هذا صيني. الصين باعت 1000 طن، 1000 طن، تخيلوا، 1000 طن من سويدات الصوديوم
وهي مكون في صناعة الوقود الصلب للصواريخ البالستية 1000 طن. فالآن الأسلحة الإيرانية هي أسلحة صينية، وإيران الآن تخوض معركة الصين للسيطرة على منطقة الخليج والعراق وتركيا. يعني إذا انتصرت إيران كل هذه المنطقة سوف تكون مستعمرات. تركيا ستكون أرض محتلة تبع الصين، والسعودية والكويت وقطر وعمان وكل هذه الدول. المسألة ليست حرب بين أمريكا وإيران، يعني لا، الموضوع هو هل يحكم العالم أحفاد القرامطة ولا يحكم العالم الروم؟ العالم الآن يحكمه الروم اللي هم الأمريكان، فهل تنتقل حكم العالم إلى القرامطة وأحفادهم؟ هذا الوقود الصلب استخدم في صواريخ قاسم سليماني، خيبر. أيضا الصين أرسلت صواريخ مضادة للسفن لإيران لا تستخدم الآن ضد السفن الأمريكية، فأرسلت صواريخ CM-302 ومداها 450 كيلو متر. فالآن الحرب ستكون بالوكالة، الصين لن تعلن مباشرة أنا دخلت الحرب. يعني في حرب كوريا الشمالية 1953 ننتبه لهذه المسائل مهمة، لأنه ممكن يسقط حكام في الفترة المقبلة، في حكام في الدول العربية سيسقطون. لو تذكروا حضراتكم اللي حصل عندنا في مصر لما اندلعت الحرب الكورية 1951، حرب كوريا الشمالية وأمريكا وكذا، الصين لم تدخل، أرسلت أسلحة وأرسلت كذا، أرسلت متطوعين صينيين وقوات صينية، يعني كأنه كما فعلت نفس ما فعلته تركيا في إسقاط بشار الأسد. تركيا لا أعلنت حرب ولا حاجة، هي سلحت المعارضة السورية وادتهم وعلمتهم، وهذا ما تفعله الصين حاليا مع الجيش الإيراني. في ذلك الوقت الملك فاروق قال هذه حرب لا ناقة لنا فيها ولا جمل. ملك فاروق في مصر، لأن الأمريكان طلبوا، قالوا ارسل قوات إلى كوريا الجنوبية كي نحارب كوريا، فقال لا حرب. فالأمريكان أسقطوه، عملوا انقلاب عسكري وجاءوا بجمال عبد الناصر. المهم، وكان مفروض أنه يصل الإخوان المسلمين أو التيار الإسلامي للحكم، ولكن رحيل ستالين، وفاة ستالين 1953 ويقال أنه اغتيل، أدى إلى هدوء العلاقات بين الاتحاد السوفيتي وأمريكا، والحرب انتهت، فما في داعي لوصول التيار الإسلامي، باعتبار أن الإسلاميين هم الجدار ضد الشيوعية اللي كانوا يمثلوا الاتحاد السوفيتي والآن يمثلوا الصين. فالتيار الإسلامي هو الجدار اللي يمنع التمدد الصيني والتمدد الشيوعي أو الروسي في ذلك الوقت. طيب، فهذا حدث إسقاط الملك فاروق في مصر، إسقاط حزب الشعب الجمهوري العلماني، حزب أتاتورك في تركيا، أسقطوه عن الحكم في تركيا 1950. ووصل التيار المحافظ ذو الخلفية الإسلامية بقيادة عدنان مندريس للحكم. أمريكا قالت للدولة العميقة في تركيا اعملوا انتخابات حرة، وصل فيها عدنان مندريس للحكم، وعدنان مندريس أعاد الأذان للغة العربية وفتح مدارس الأئمة والخطباء التي خرجت لنا أردوغان حاليا وزير الداخلية التركي وغير ذلك من هذه الأمور. فهل السيناريو سيتكرر حاليا؟ في احتمالات كبيرة جدا أنه أمريكا إذا خسرت هذه الحرب، دول الخليج ليست كوريا الشمالية، كوريا الشمالية غير مهمة بالنسبة لاقتصاد العالم، فيتنام غير مهمة لاقتصاد العالم، لكن دول الخليج هي البترول والغاز للعالم كله. فإذا أمريكا خسرت دول الخليج، وإذا تم طرد القوات الأمريكية من دول الخليج، انتهت أمريكا وانتهت اتفاقية البترودولار، وأصبحت الصين هي القوة العسكرية الأولى في العالم، وأمريكا تطرد خلف المحيط الأطلنطي وتفرض عليها عقوبات بعد ذلك. فالمسألة أصبحت أكبر من أن إيران تمتلك القنبلة النووية أو تغيير خامنئي أو إسقاط النظام أو كذا. طيب، أمريكا ماذا ستفعل؟ بل نحن حضراتكم، يعني قبل أن ننتقل لأمريكا ماذا ستفعل، إيران اتخذت قرارا بالسماح بالسفن الصينية، بالسماح للسفن الصينية بالعبور من مضيق هرمز فقط. يعني لو سفينة ماليزية مسلمة ممنوع تعبر، لو سفينة تركية مسلمة ممنوع تعبر. اللي مسموح له السفن الصينية والروسية. فالآن حضراتكم ستكون النتيجة إن الصين تسيطر على كل أساطيل السفن في العالم. أنت اليابان تحتاج إلى بترول وغاز، اذهب إلى الصين. أنت الفلبين وسنغافورة وأندونيسيا، تركيا، أنت تحتاج إلى بترول وغاز، اذهبي إلى الصين. فالصين الآن هي المفتاح اللي بيتحكم في البترودولار. وإذا قالت الصين البترول سيباع بالين الصيني، سيباع بالين الصيني والدولار يسقط. إذا قالت الغاز يباع بالين، سيباع بالين. أوروبا ستفلس ومصانعها ستغلق، وليس أمام أمريكا، لأنه الآن أصبح أنت كي تحصل على بترول وغاز من دول الخليج لازم تذهب إلى الصين وتستأذن، والصين تكلم إيران اسمحوا لهذه السفن بالعبور. فالآن ما موقف أمريكا من هذا؟ إنه أمريكا حاليا ليست أمريكا صاحب الكلمة الأولى في مضيق هرمز، لأنه أمريكا الآن هل قادرة على تفتح مضيق هرمز؟ لا. من الذي قادر على فتح مضيق هرمز؟ الصين وإيران.
فهل أمريكا ستتخذ قرار بغلق مضيق هرمز أمام كل السفن؟ ما هو احنا حالا متخانقين. فهنشاهد الرئيس الأمريكي ترامب قال والله سأرسل قوات عسكرية وسفن وبتاع تحمي بس هترسل فين؟ وانت الصين بترسل أسلحة ضد السفن ضد السفن اللي هتمر من المضيق هرمز. طيب الآن أمريكا ليس أمامها إلا الآتي: تفرض حصار بحري وبري على إيران، وإلا أمريكا ستخسر الحرب. ما أمريكا ستفعل هذا؟ توقعي كيف؟ الآن الصين بترسل أسلحة ومضادات طيران وصواريخ ضد السفن ومعلومات وغير ذلك لقصف القوات الأمريكية الموجودة في الإمارات، في السعودية، في قطر وغير ذلك. يعني الحرب الآن تحولت إلى حرب طرد الجيش الأمريكي من الخليج. فإذا كيف تمنع أمريكا هذه الأسلحة من الوصول إلى إيران؟ يجب أن هتفرض حصار بحري، يعني تمنع أي سفن صينية أو غير صينية من الدخول لإيران تماما. والأمر الثاني أمريكا تفرض حصار بري، يعني نحن لو لاحظنا الصين تستطيع توريد معدات الأسلحة والصواريخ وكذا عبر البر. لما ننظر على الخريطة الدول المجاورة لإيران ستجدون الصين حدودها وخطوطها مفتوحة مع باكستان، صديقتها باكستان، إلى إيران. الصين حدودها مفتوحة مع أفغانستان إلى إيران. يعني الصين علاقتها ممتازة جدا بباكستان وأفغانستان، وهما الطريق الأساسي للصين لإرسال الأسلحة الصينية إلى إيران. وليس أمام أمريكا سوى أن تطلب من أفغانستان: اغلقي يا طالبان حدودك مع إيران. وأفغانستان لن تغلق. لماذا؟ لأنه أفغانستان بتقول بكل وضوح إن أمريكا منع الحكومات في العالم الإسلامي من الاعتراف بطالبان. هل في حكومة واحدة في العالم الإسلامي اعترفت بطالبان؟ لا، ممنوع. هل في خطوط طيران منتظمة ورحلات؟ يعني ممنوع. لماذا؟ أصل حكومة طالبان ديكتاتورية. طب وماله حبيبي؟ ما كوريا الشمالية ديكتاتورية، ما بشار الأسد قتل 2 مليون إنسان، ورغم ذلك أمريكا قالت لهم استقبلوا بشار وفرشوا السجادة الحمراء، فاستقبلوا بشار وفرشوا السجادة الحمراء. إيه المشكلة يعني؟ ما الصين ديكتاتورية، ما كوريا الشمالية ديكتاتورية، ما كوبا ديكتاتورية، ما العالم كله ديكتاتورية، ما كل اللي ارتكبوا مجازر انت الحكومات في العالم الاسلامي معترفه بهم وتقول لك المصالح بتاعتنا. لكن امريكا بالتليفون، وهذه من عهد حكومه بايدن، يعني هناك اوامر امريكيه من الدوله العميقه لكل الحكومات في العالم اسلامي وغير اسلامي لا تعترف بحكومه افغانستان. فالدولتين اللي خرجوا عن هذا الاجماع او اللي يعني لم ينفذوا التعليمات روسيا والصين. فالدوله العميقه في العالم اللي مقرها امريكا بتقول: يا طالبان أنت تريد أن تتعاوني ويكون لك رئة اقتصادية وكذا، عليك أن تتعاملي مع روسيا والصين. والآن كلفوا عاصم منير قائد الجيش الباكستاني: اضرب في أفغانستان، فقعد كل يوم يقصف في أفغانستان، اغلق الحدود مع أفغانستان. فأفغانستان ليس لها منفذ للبحر إلا إيران. فطلعت أفغانستان تضامنت مع إيران وقالت خامنئي الله يرحمه هيدخل الجنة، وطلعوا كذبوا قادة طالبان، هم عارفين إنه هيدخل الجنة بإذن الله، ولكن الكذب في السياسة من أجل المصالح الأفغانية. تمام؟ طيب ما العمل؟ ليس أمام أمريكا كي تكسب هذه الحرب سوى أن تعترف بحكومة طالبان. لازم أمريكا تتبادل السفراء مع طالبان، ولازم تطلب من حكومات العالم الإسلامي تقول لهم أمريكا تقول افتحوا خطوط الطيران وافتحوا تحويل الأموال والبنوك والسوفت وير، أفغانستان تدخل فيه. بعدها أمريكا تستطيع أن تطلب من طالبان تقول لهم لا تسمحوا بعبور الأسلحة من الصين إلى إيران. وهذه مصلحة أفغانستان بالمناسبة، لأنه إذا إيران احتلتها الصين، يعني إذا إيران أصبحت مقاطعة صينية، أفغانستان هتكون في الكماشة، الصين من شرقها وإيران الصينية المستعمرة الصينية تبقى أفغانستان هتتفعص. فمصلحة أفغانستان ومصلحة أمريكا أن تتعاونا وتتحالفا بحيث يتم قطع طريق المواصلات من الصين إلى إيران عبر أفغانستان. الأمر الثاني لما ننظر على الخريطة هنجد طريق باكستان، أن الصين بترسل أسلحة عن طريق باكستان. فإذا لازم في هذه الحالة لازم أمريكا تغير الحكومة في أفغانستان، تسمح بوصول حكومة ليس لها أي ولاء لإيران. لكن الحكومة الموجودة في باكستان هذه دي حكومة إيرانية، حكومة إيرانية كلها. ده أنت قائد الجيش الباكستاني عاصم منير طلع قال نعرة علي
نعرة علي يعني نقول الله أكبر كما قال علي. فطلع المسلمين السنة قالوا له نعرة أبو بكر الله أكبر، نقول الله أكبر كما قال أبو بكر. نعرة يعني نداء يعني. هو الله أكبر لا تخص علي ولا تخص أبو بكر، الله أكبر تخص الإسلام يعني. لكن هذا أمر عجيب يعني، هذا يريك إلى أين تسير الأمور في باكستان. فالآن تعتبر إيران هي الحكومة الفعلية في باكستان. وانتم انظروا كده على مقتل الحسين في باكستان، كراتشي بتغلق، اسلام اباد العاصمه الباكستانيه بتغلق، باكستان كلها بتغلق، المشايخ كلهم بيعاطوا على المنابر وبيزحفوا على بطونهم وبيعملوا شقلباظات اصل قتل الحسين. فتكلم المشايخ بتوع باكستان دول، طيب قتل سيدنا عثمان بن عفان واهم مليون مره من دم الحسين، ودم عثمان بن عفان امير من اهم مليون مره من دم الحسين، يقول لك هذه فتنه لا تتكلم فيها. الراجل العالم الباكستاني الكبير إحسان إلهي ظهير رحمه الله، الذي كتب كتب عن الباطنية وإيران وكذا، قتلوه. بدأ في صحوة في الشعب الباكستاني يدرك الخطر الإيراني على باكستان، فهناك اسم معاوية موجود في باكستان ويزيد. ونقول إن سيدنا الحسين رضي الله عنه لما وصل إلى كربلاء قبل 60 سنة كان بيعمل إيه سيدنا الحسين؟ رفع السيف في معركة الجمل وقتل صحابة رسول الله. قتل سيدنا الزبير بن العوام رضي الله عنه. ولا الزبير بن العوام خير من ملء الأرض من حسين بن علي. بقى الزبير رضي الله عنه حواري رسول الله، الزبير الصحابي المهاجر، أول من أسلم من الصبيان الزبير بن العوام رضي الله عنه. الزبير اللي شارك في حروب الردة وفتح مصر ومعركة اليرموك وغزو بدر، وكل لم يتخلف الزبير عن غزوة ولا معركة، فهو أفضل من علي بن أبي طالب رضي الله عنه، وأفضل من ابنه حسين بن علي. ولكن للأسف حسين بن علي رفع السيف على عمه الزبير وقتله في أرض الجمل، وقتل طلحة، وكان بجوار سيدنا الحسين. سيدنا الحسين رضي الله عنه كان بجواره مالك الأشتر قاتل سيدنا عثمان، وكان بجواره عبد الله بن سبأ. عبد الله بن سبأ يرفع السيف على الزبير وحسين يرفع السيف على الزبير. الناس بتسأل لماذا سيدنا الحسين رضي الله عنه لما وصل لكربلاء لم يكن معه إلا 70 واحد؟ أين الصحابة أين المسلمين؟ لأنه قالوا يا حسين تب، يا حسين تب إلى الله، أنت قتلت صحابة ومسلمين في الجمل وفي صفين، تب يا حسين. ندعو الله أن طلحة والزبير والصحابة الذين قتلوا يغفروا ويصفحوا ويقولوا الله نحن غفرنا للحسين وسامحنا الحسين في أنه رفع السيف وأهرق دمنا ونحن الصحابة رسول الله، كان المفروض يرفع على قتلة عثمان. المهم، فأنا أقول أيها المسلمون، سموا أولادكم يزيد، سموا أولادكم معاوية، سموا أولادكم الحجاج، سموا أولادكم نظام الملك، سموا أولادكم السلطان يوسلي السلطان العثماني رحمه الله اللي هزم الشام على الصف. نرجع للقصة. فما في حل ان امريكا تكسب هذه الحرب الا يتم اجراء انتخابات حرة ونزيهة في باكستان، وتأتي حكومة الشعب الباكستاني يختار حكومته، بدل ما الحكومات في باكستان حاليا بتعامل بالتليفون من ايران، ويصبح الشعب الباكستاني حرا وسيدا في ارضه. وفي هذه الحالة ما في حل غير كده، لازم افغانستان تندمج مع العالم الاسلامي، ولازم كذلك حالة باكستان. عندك دول أخرى مثل تركمانستان مش عارف هيغلقوا معاها الحدود إزاي. عندك بحر قزوين، لأنه ممكن يتم تهريب الأسلحة إلى إيران عبر بحر قزوين. هنا هل ممكن يطلبوا من أذربيجان تغلق المياه؟ يعني المسألة نحن داخلين حرب، واضح أن الحرب دي ستطول، لأنه الآن الحرب تحولت إلى تكسير عظام. يعني هي بدأت بسيطة، إن إحنا هنقتل خامنئي ثم يأتي من بعد خامنئي ونعمل معه اتفاق كما فعلنا مع فنزويلا. لكن فنزويلا هذه بلد بعيدة جدا، مجاورة لأمريكا، في الحديقة الخلفية لأمريكا، وليس بجوارها لا الصين ولا روسيا. لكن والأمريكان في هناك كاثوليك، يعني أمريكا اللاتيني يعني. لكن أنت هنا ده أنت في مقر الباطنية وعاصمة القرامطة يا عم. موضوع مختلف خالص، ملوش علاقة يعني بأمريكا اللاتينية. وفنزويلا إيران ليست فنزويلا أبدا. فالآن الصين بتسلح، يعني هناك جسر بري وبحري من الأسلحة الصينية يتدفق إلى إيران، والهدف هو طرد القوات الأمريكية من الخليج وانتقال المستعمرات الخليجية من مستعمرات أمريكية إلى مستعمرات صينية. نحن كنا ما قبل الحرب العالمية الأولى كان الخليج مستعمرات بريطانية، بعد الحرب العالمية الثانية أصبح الخليج مستعمرات أمريكية. الحرب التي تجري حاليا هي كي يكون دول الخليج مستعمرات صينية. طبعا العراق لازم يتم غلق الحدود مع العراق وإيران، وهذا لن يتأتى إلا
لما يصل أحفاد الحجاج للحكم في بغداد. إذا وصل أحفاد المثنى بن حارثة الشيباني وسعد بن أبي وقاص وهؤلاء للحكم في بغداد، في هذه الحالة ممكن الصين تخسر الحرب. أنت تحتاج إلى حجاج، تحتاج إلى قتيبة بن مسلم البهيلي الجديد، فالمسائل جد واضحة. غير ذلك أمريكا ستخسر السيطرة على العالم وتخسر الحرب العالمية الثالثة، وكل هذا مقدمات للحرب العالمية الثالثة. والصين إذا سيطرت على الخليج، أمريكا هتخسر كل أموال الجزية والبترول والغاز وتخسر السيطرة على العالم وأوروبا وخلاص. يعني من سيحكم الخليج هيكون هو له الغنائم أوروبا، تركيا، روسيا، مصر وأفريقيا. يعني اللي هينتصر في حرب إيران هذه هتكون كل هذه الدول غنائم له، غنائم باردة. لماذا؟ هو أنت الاقتصاد التركي بيقوم على إيه؟ على البترول والغاز القادم من الخليج، وحتى التصدير التركي. والاقتصاد الأوروبي يقوم على البترول والغاز القادم من الخليج أو روسيا. أفريقيا احنا غنائم، احنا غنائم الإنجليز مرة، وغنائم الفرنسيين، وغنائم الطليان، وغنائم الأمريكان، والآن عاوزين منا أن نكون غنائم للصين. طيب هل ستهزم أمريكا كما هزمت في حرب كوريا الشمالية وفي فيتنام؟ أنا أتحدث بوضوح. يعني هناك متغيرات. المتغير الأول أنه ترامب الرئيس الأمريكي ليس باطنيا وليس موظفا عند الدولة العميقة. يعني ترامب مش شغال لحساب حد، ما بياخدش تعليماته بالتليفون من الدولة العميقة كما حصل مع رؤساء أمريكا السابقين. الأمر الثاني، فترامب يقود العالم المسيحي. أردوغان الرئيس التركي ليس موظفا عند أحد، وهو يقود العالم الإسلامي. محمد بن سلمان أنا لا أعرف، يعني ما أعرف شخصيته ولا قبلته ولا شهادته، المهم يعني، ولكن محمد بن سلمان ينظر لنفسه على أنه عبد الملك بن مروان، وهو كلف عندهم يعملوا مسلسل معاوية، عملوه جاب الباطنية، عملوا مسلسل معاوية. مسلسل معاوية هي الرواية القرمطية لمقتل سيدنا عثمان بن عفان. نحن قتلنا عثمان إنه فاسد، وإنه ملك الأشتر ده رجل صالح، هو الذراع الأيمن لعلي بن أبي طالب وقائد جيش علي. ده الرواية القرمطية يعني. المهم طبعا رسولين السنة لو عرفوا الرواية القرمطية هيصدموا، يعني إنه يعرفوا إنه معه على حق والسيدة عائشة طلحة. ومحمد بن سلمان طلب منهم يعملوا مسلسل عبد الملك بن مروان. هو يرى في نفسه هذا، هل هو فعلا عبد الملك بن مروان ام لا؟ موضوع اخر مش موضوعنا يعني، بس هو ينظر لنفسه هكذا، يتخيل نفسه انه عبد الملك بن مروان الخليفه الاموي، يعني ابو الملوك. طبعا عبد الملك فقيه المدينه والعالم والاسد والشجاع. عبد الملك يا ابني، رضي الله عن عبد الملك بن مروان وارضاه، الخليفه الاموي كاسر ضلوع القرامطه. عبد الملك بن مروان مدير مكتب سيدنا عثمان بن عفان رئيس الديوان، الذي حارب يوم الدار حتى ضرب بالسيف على رقبته واغمى عليه، فاعتقدوا انه قتل، وفي امراه القت نفسها عليه وقالت اتركوه قد مات، ونقل وشفي بعدها ب14 اشهر ذهب لمعركه الجمل. ما قال خلاص والله انا دفعت يوم الدار. وهو عبد الملك كان قائد ميمنه الجيش السيده عائشه رضي الله عنها. اسف مروان، يا رب انا خلطت بين عبد الملك ومروان، معلش سامحوني، ابوه مروان. فراح حضر في معركه الجمل وقائد الميمنه ودمر جيش علي. عبد الملك قتل قائد الميسرة في جيش علي اسمه علباء بن هيثم السدوسي، ودمر ميسرة جيش علي. المهم مش عاوز ادخل في تفاصيل الجمل. وبعد ذلك مروان ذهب الى صفين، اشترك في معركة صفين. وابنه بقى عبد الملك الفقيه والعالم والكبير، وعبد الملك اللي وحد الكعبة، اللي طرد الخوارج من مكة اللي كانوا مع عبد الله بن الزبير. عبد الملك اللي اختار الحجاج. كل العباقرة كانوا اتباع عبد الملك. سحقهم في بابل، دمرهم في دير الجماجم. عبد الملك الذي عرب الدواوين، عبد الملك الذي فتح أفغانستان، عبد الملك الذي فتح الجزائر والمغرب. عبد الملك ده خليفة كبير من عظماء التاريخ العالمي. لكن نعرف نابليون بونابرت لكن ما نعرفش عبد الملك، نعرف هولاكو لكن لا نعرف عبد الملك، نعرف أفلاطون وأرسطو لكن لا نسمع عن اسم عبد الملك. لماذا؟ لأنه عظيم كبير. عبد الملك يوضع بجوار عمر بن الخطاب. وأختم بأنه الأب الأول لدولة الإسلام أبو بكر الصديق، الأب الثاني لدولة الإسلام معاذ بن أبي سفيان، الأب الثالث لدولة الإسلام عبد الملك بن مروان، الأب الرابع لدولة الإسلام آل بأرسلان، الأب الخامس لدولة الإسلام يوسف بن تشافين، الأب السادس لدولة الإسلام السلطان ياوس سليم السلطان العثماني رحمه الله. هؤلاء الناس وقفوا في وقت وتصدوا للقرامطة تحت مسمات أهل البيت، وبنحب الحسين واحنا أحفاد سيدنا الحسين والكلام الفلامنكيشي. ما هم
طلعوا روح ابونا واستعمرونا واذلونا من سقوط الدوله العباسيه الى يومنا هذا باسم اهل البيت وقميص الحسين وقميص علي. يا عم خلاص، احنا مش عاوزين جمل اخرى يا عمي. علي نفسه كان موجود في الجمل وبجوار عبد الله بن سبأ. سيدة عائشه قالت له: علي، اذا وقفت في نفس المربع اللي فيه عبد الله بن سبأ ومالك الاشتر فانت على باطل يا علي، انت وحسن وحسين. شوف الثلاثه، علي وحسن وحسين. فنحن على خطى السيده عائشه. يعني لو علي رضي الله عنه خرج الان من قبره ووقف في مربع ايران اللي قتلت 2 مليون مسلم في سوريا، كما علي وقف في مربع عبد الله بن سبأ ومالك الاشتر اللي هم قتلت عثمان في معركه الجمل وفي صفين، سنقول قول السيده عائشه وطلحه والزبير والمسلمين العثمانيه ومعاويه وعمرو بن العاص. انتبهوا لهذا. ارجو مشاهدينا ان تكون الصوره قد وضحت. وهذه حرب جد خطيره لمصير العالم. المساله ليست بسيطه ولا سهله زي الناس متخيله. هذا زلزال ان لم يؤخذ على محمل الجد جدا هنروح في 60 داهيه. أرجو الاشتراك في القناة بالضغط على هذا الزر، وإلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا لي رجاء من الإخوة جزاهم الله خيرا الذين ينشرون فيديوهاتي، أرجو منكم الصورة يعني بهذا العقال، يعني اللي يفتح أي قناة أو كذا يعني لا يأخذ هذه الصورة بهذا العقال، وبإذن الله إن شاء الله هصور صورة أخرى بالعقال الأبيض للقناة الإخبارية.